اليوم. ويجيك نهار تحب تهد لي داير بيك الكل، عينيك احمر وحدها تدمع من العصب والغل، خرج راسك وتصيح وتبرى العباد الكل، برد دمك تقوم تغني واللي يحصل يحصل. واقف على البلاد والوقت سنين، واقف على البلاد قولي شباش يصير. مهدي الهميلي شنو تعرف عليه؟ والله مهدي الهميلي نعرفه عندي برشا à travers فيسبوك، كنا نقراو له الشعر بتاعه وكان يضحكنا و même temps يوجعنا على خاطر كان ينقد معناها في اللي صاير في تونس. انا جيت par curiosité معناها من جد، معناها ما نعرفوش. ما نعرفوش، اما تتفصل احنا من ال3 شهور هذوما برشا عباد عرفناهم جدد قاعدين نتعرفوا على بعضنا. مهدي من نوع من الفنانين اللي ما تحسوا فنان شاعر، معناها حتى في السينما اللي عملها. Mahdi c'est quelqu'un de très sensible, c'est un vrai بالنسبة لي c'est l'artiste, c'est un artiste complet. فنان ملتزم، ملتزم في افكاره وملتزم في نوعية الفن اللي قدمه، معناتها حتى في الشكل، معناتها في الشكل وفي المضمون. احنا بحاجة الى نفس جديد، الثورة ذي ثورة شباب، donc il est temps باش نبدلوا هالجماعه هذوما اللي اذكروا موتاكم بخير، خلي فلينسحبوا معناها بكل معناها مروءه. نعرفوا عندي 3 4 سنين من قبل ما يتمنع انه يدخل تونس في جرة ال poème اللي باش نسمعوها اليوم يا معلم. قصيدة نحبها برشا يا معلم، déjà معناتها كنت وقتها معناتها c'est un truc très osé، معناها très fort en symbolique. donc فما حاجات جديدة فيها تجريب وفيها فكر، فيها حاجه، فيها رسالة معينه، نجيو، فهمتني؟ السيد لا، الفن السيد انا ضده. يعبر برشا بالكلمه، وهذا معناها très rare في الفنانين التوانسة اللي عندنا اليوم et surtout les jeunes، خاطر génération نتاعنا بعدت على الكلمة وعلى المعنى نتاع الكلمه. يعبر علينا زاده، معناها خاطر فما قصايد من اللي باش يقراهم مهدي تعبر على ارائنا في برشا حاجات، وكيف كيف عنده style معناها نتاعو هو. c'est bien d'avoir ال timbre personnel، l'empreinte personnelle نتاع l'artiste. ديما احنا نفركسوا في كلمة حقيقية في تونس، كلمة واعدة. فدينا من الشعراء اللي باعوا ذمتهم. يحكي على بلاد الحب فيها كذبة، الحب فيها مرات تلفح من خربة لخربة، الحب فيها حرام، الحب فيها ملام، الحب فيها ظلام هزنا الغربة. تكتب درجه بطريقة مختلفة اكيد على الدرجة اللي نعرفوها متعودين في الشعر، لكن علاش اخترت التوجه هذاك؟ انت يعني عايشه في فرنسا، اكيد فرانكوفون، كنت تنجم تكتب بالفرنسي، كنت تنجم تكتب بالعربيه، اخترت الدرجة عليه؟ انا بديت نكتب بالدارجة وقت خرجت من تونس. Alors وقتها كنت نكتب وانا في تونس، كنت نكتب بالعربية الفصحى وبال français، je publie معناتها، mais وقت مشيت على تونس vraiment وقتها فهمت قيمة الدارجة نتاعنا، فهمت قداش اللغة الدارجة محلاها وقداش فيها معاني وتنجم تلعب باللغة معناتها لعب. لانك يا معلم ولا نظافة سيد العفافه، وانت الخيل والحصنه والسيافه. يا معلم يا مربى عليا اجا طبطب، راني كلبك المطيع، اسمعني نهبهب هب، اسمعني نشهق، رد شتايا ربيع، رجع لي يا مولاي الحق، راني هي شبكني قدامك عينيا الشاشة في هالوقار والحكمة. يا معلم قتلوني حنوش، ما يزيدنيش ال chômage، بابوري جاز وعظامي ما دفاها الشوفاج، حياتي بطالة وهم واحتياج. اختيار منك انك تكتب الحاجات اللي توجع، الوجاعه هذيك تختارها باش تمس يمكن اكثر، والا تنجم تكتب كان من الوجيعه هي اللي تخليك تبدع؟ اللي هو احساسك في وقت كتبت. فما par exemple j'ai quelques textes قصايد حب هكا، mais فما اكثر وجيعه، ما عشت برشا وجيعه على تونس، surtout تبدا لبرا وماكش موجود، وكانوا العباد ils te condamnent، كانوا يقولوا لك ليه انت ماكش كنت. كانوا قبل العباد يسبوني على الفيسبوك، يقولوا لي شنو اللي تكتب فيه يا ميم، راك في بلاد الغلبه، عقلك غراب وعيشتك كلبه، عمرك بالعذاب موعود، وفي كل صواب بوليسيه وجنود. يقولوا لي شنو قاعد تحكي، تونس ما فيها شيء. لا حماة ولا حماة ولا هلم لمجد الزمن، فارت في عروق الدماء ما قتلني كان الوطن. بطال العمر 30، شعر الشاب جبين خطوط سكين، قلب عار دمع في العينين، بطال شهيد في الجيوب، صباح الاخر الليل نجري لين تهدى الحيل وشبت على صغري. بطال همي على كتفي جوال، من حيط الحيط ناكل في الفال، وسكرت نسيني الهبال. un poète je pense هو الضمير نتاع الشعب، نحبه ولا نكره. un poète ينجم يكون. À mon avis, soit visionnaire ويعرف الحاجات قبل الناس بيقولها، ونجم يكون aveuglé باللي قاعد يصير. بربي وقت يستجيب القدر، نتولد حر ونحيا ونفنى فيها البر. بطال روسكم يا رجال، نحب الرئيس والبوليس والحكومة، أحلاهم ليلى وصخر وحلومة. وروسكم نموت في الوزراء وزير وزير، أكدلكم إنه المعتمد أسد، وإنه الوالي نجيه العالي يقرب لي من الجد. والله بطال نحب الحرس وبس، وروحي في التغيير يزهم التنبير يا بعير. مهدي الشاعر موجود ياسر في الافلام نتاعو، اليوم مهدي سينمائي موجود ياسر في الشعر نتاعو. نحكي حكايات peut-être في les poèmes et dans les films peut-être يشبهوا اكثر des poèmes. هذيك هي اللي نخدم عليها انا، peut-être هذاك السر نتاعي بك تقولوه. حلوا بيبان الجنة وحلوا معهم عينيا، وخرجوا الخدامة عدامه حزانه، دفن عمرهم في معمل جبانه. ما ريتش عباد، ريت جماد، ريت وجوه بلون الرماد، ريت نساء بمحارم ورد ذابله، ريت صبية في ال14 وريت مراة حابله، ريت رجال بأبلح دنجريات وصبابة تهرات، وسمعت همسات وتنهيد وآهات. وخرجت سلمى من الخدمة الفرحة شوية بكيت، وجريت لي سلمى وسلمى جريت، لقاها بنفس الروبة ونفس الساك، تعبة مغلوبة وما محلاك. حسيت الوجاعة اليوم؟ اي، surtout في حكاية المراة اللي تخدم في المعمل تقوم الصباح، في حكاية Saint-Valentin. Alors là, الوجاعة, fallait bien que نبكي زادا inévitablement, mais c'était très beau. دق فمها بمرارة، هذه آخر كار بعيدة راني على الدار، طاح الظلام، طاح الظلام على عصافر الحرارة. نحبك يا سلمى، حرام فينا نهار نعيشوك ولاد صغار. نهدت سلمى وبكيت، وبصوت مبحوح شكيت، عيد الحب يا عمر، يحسب عيد الحب سوايع الماكينة، يعرف قداش عندي اخوات، يسمع عيد الحب خلاص البنات وقداش تشرب امي دوايات، يفسخ عيد الحب ان كنت دهينه، يعرف قداش عندي شيب وينجم يعبي لي الجيب، يحسب عيد الحب قداش من تنهيده يحملها صدري، يقوم عيد الحب من الستة يجري، يحس عيد الحب بالتعب، يفهم معنى التهتير والسب. القصيدة كتبتها le 14 فيفري 2009 في باريس في بيتي وحدي. حسيت ال douleur نتاع اللي هو عمر اللي هو صانع دهان، معناتها مسكين تلقى صانع دهان ديما طويل، هذاك علاش قلت له غدوه حيوتك عالية لازم رولوات وصرافه. فهو تحس ال douleur نتاع بنات المعامل اللي انا تربيت نرافيهم كل يوم وقت نمشي نقرا في المدرسة، خاطر عباد نعرفهم، حاجات نجيبها من l'enfance نتاعي ومن ال vécu ومن اللي قاعد نرى فيه. انا نحاول ديما نقرب للناس، نحس شنو يحسوا باش نجم باش نعبر عليهم، هو نعبر على روحي، خاطر هما finalement ils font partie de moi، هما الداخل، التوانسة الكل داخل يدوروا هكا، في الاخر تخرج حاجة. مرأة تايهة في الدوانيس، لا هي ملاك ولا هي ابليس، اطياف ليها مهاجرة من كل صواب، ارواح كافره تفرغ فيها العذاب، وجوه تعري في الانياب ما بين السنين الطل، اللي ريحته شراب واللي ريحته فل. منيا مرا من طين ولا عروس بحر، سفينة من فلين تطفو على العلقم والمر، مجيرة كلاها كوايا ضربتها لحيوط، خزت اطرافها ولبست الف كبوت، بياض شعرها صوف ما عرف ليلها قمره، كان لمبتها الحمراء الضوء فاتو مكهوف. انت بكاك مهدي اليوم؟ بكاني كلام مهدي مش مهدي، بكوني les situations، خاطر مهدي قلت لك c'est quelqu'un de très sensible، donc كي يحكي لك على حكاية ب sensibilité وبصدقه اللي تمسك تخليك تعيشها، كيما تتفرج في فيلم، تتفرج في فيلم فما les images، تسمع تتخيل les images. انا ça m'a touchée. انا ما قمتش نبكي الحقيقه، اما مثلا انه يحكي على مواضيع كيما ال prostitution مثلا، حاجات ما يحكيوش عليهم في تونس رغم الموجودين وموجودين في المجتمعات الكل. معناها ال but انه مثلا la prostitution qui est un sujet هو حكى عليه برشا، لازم التابو يطيح. وجعت الدنيا، وجعت الناس اللي تفكر، وجعت الناس اللي تقول لا، وجعت الناس اللي تحب تمشي contre ال courant، تعاني وتتعذب. عفسوك القملة خاطر نهار فكر وكتب جملة، واللي كيفو برشا من اللي صاحوا في ليل بلاد طرشة، كونشيرتو عينيكم الحزينة تتغنى بصوت القاع، تتحدى الجوع وتلعن بول اللي باع، الذهب كل دموع وتقوي الذراع، كي تترفل الضحكة تعلقم الريق ترشق الضلوع. تشعل شعوراتهم شموع وتتهرس العظام. في الشعر نتاعك ذولي فما برشا وجيعه، ما نعرفش انت كيفاش تحسها وكيفاش تخرجها في الشعر نتاعك، كيفاش توصلها الوجيعه، خاطر مش سهل انه يعني قصيدة بالدارجة توصل تبكي. J'essaie de نحاول كيما ريت الممثل يعيش شنو الدور، نحاول نحس الوجيعه نتاع التوانسة، surtout في الوقت اللي كنا معناتها كانت بلادنا gouvernée سراق، كانوا يحكموا فينا، كانوا الفنانين يتعذبوا، كانوا الفنانين يتمنعوا، كانوا الصحفيين ممنوع يعبروا. معناتها كنا في حاله كنت نحاول نحس، وكنت عندي devoir، واجب اني نكتب بالتونسي ونقاوم à ma manière. وقفت ليلى على الاطلال في بلاد الكروسات، ذكرت عاشق نص الليل المسكين يروح مهدود الحيل، واللي سار تحت الحيط يحلم بكي اتمنى يخلى بيها في بيت. زعما حي ولا ميت، زعما خدم، زعما كون، زعما على الحيط، زعما خلى بغرا في بيت. من عند مهدي حاجة جديدة سمعناها اليوم، اللغة الدارجة ركبت في moule جديد. C'était très bien fait, j'ai beaucoup aimé. الشعر بالدارجة لازم يبدا عنده بلاصة في تونس اليوم، مش كان بالعربية ولا بالفرنساويه، donc rien que على الدارجة وعلى l'engagement وال une certaine authenticité. ما تقول لي شيء، ما تقول لي شيء واضحك لي لاخر مرة. انت ليا، انت ليا بلادي الحرة، وامشي وابكي في تركينه حزينة، انسى اللي تقبلنا، حكينا، حلمنا وحبينا، واللي تجرحنا وتقتلنا ما عملت ايدينا. مشيت غصتها في قلبها وشديت انا ثنية البحر، نلقى معايا 30 جرح كلهم الظلم في هالبر. حبينا مكرهنا الكلمة هي اللي كانوا يخافوا منها برشا اللي يحكموا في البلاد، وذاك علاش أكثر ناس اللي كانت تعبر واللي تحب تقول كلمتها هما الناس اللي كانت مقموعة، على خاطر الكلمة توجع والكلمة تنجم توصل برشا حاجات. فما برشا jeux de mots، فما برشا création، وتحس فما الكلمات يضويوا في بعضهم بضوء جديد. C'est touchant، c'est touchant، حلو، معناتها c'est وقعنا quoi. عدينا ساعة باهية، هزنا شوية، حلمنا برشا بكلامنا نتاع كل يوم، خلقنا حلمة باهية. كتبت قبل ما تصير الثورة، و depuis الثورة ما نجمتش نكتب خاطر قاعد نعيش في واقع جديد، نتأقلم معاه باش نجم نخرج له اللغة نتاعو، باش نجم نخرج له الحكايات نتاعو. فزيدوا استنوني شوية، الناس اللي تحب تسمعني نقول لهم استنوني شوية.